لو تقدر تسامح سامح. انا عارف انها تقيلة عليك، الخيانة تقيلة، الظلم تقيل، الافتراء كمان تقيل. وقفتك لوحدك في شدتك وكل اللي حواليك سابوك، دي كمان تقيلة. لكن سامح، طالما قادر انك تسامح سامح. وافتكر ان الله عز وجل وله المثل الاعلى اللي هو اعظم من الكل بيسامح. وافتكر ان نبينا صلى الله عليه وسلم اللي احسن مني ومنك سامح. يا سيدي مش هقولك ارجع معاهم زي الاول، بس على الاقل بينك وبين اللي خلقك سامح. ولما الوجوه تتقابل خليك انت الاحسن وسامح لله. تحياتي يحيى شاهين.